أهلا بكم في مهندس الملخصات، واليوم جايب لكم ملخص فيلم جديد بعنوان ديب ووتر. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والاشتراك يا برنس ليوصلك كل جديد، ولا تشجع القناة تكبر وعلشان تكبر عائلتنا بوجودكم يا أجدع مهندسين. بيبدأ فيلمنا بزوجين، الزوج اسمه فيك والزوجة اسمها ميليندا، وبيكونوا يتجهزوا لحفلة مقيمينها عندهم ببيتهم. وبتحكي ميليندا لفيك بأنها بتحبه لما يلبسها حذائها، وبيكون عندهم بنت اسمها تريكسي. وبالحفلة بتروح ميليندا لتحيي صديق قديم لإلها واسمه جول، وبلاحظهم فيك مع بعض وبكون على وجهه نظرة قلق وغضب مكبوت. وبعدها بتاخذ ميليندا جول لبرا، وبشوف فيك من النافذة انه مراته ميليندا بتبوس جول، بس فيك ما بيعملش اي شيء. الشيء الوحيد اللي بيعمله هو انه بحدق فيهم وبس. وبتقرب واحدة من صديقات فيك لإله وبتحكي له انها شافت مراته بتخونه، بس فيك بيحكي لها انه جول ومراته ميليندا اصدقاء مش اكثر. ولما يروح فيك ليشرب بيشوفوا جول وبحييه وبيشكره على كرم ضيافته لإله، كرم انه كان ديوث لما شاف مراته بتعمل تشوك اح مع جول. وبعدها بيسأل فيك جول عن شخص اسمه مارتن ميكري، فبيحكي له جو بعرفه، مش هو هذا نفس الرجل المفقود؟ فبيحكي فيك بانه هو اللي قتل مارتن لانه عمل تشوك اح مع مراته ميليندا من زمان. بس هذه القصة عبارة عن نكتة بيحكيها فيك لكل حد بيشوفه. بس مارتن لما يسمع هالكلام بيشعر بالخوف من فيك وبيقرر يطلع من الحفلة بلاش يصير شيء مش منيح. وبعد انتهاء الحفلة بيعمل فيك مساج لمراته وبيسألها عن صديقها جول، فبتحكي له بانه جول احمق بس قدرته بتشوك اح عجبتك وبعدها بتطلب من فيك انه يطلع من الغرفة. وهنا بنعرف انهم بيناموا بغرف منفصلة. وبعدها بيروح فيك لمختبر الحلزونات اللي مربيهم عنده، وهو المكان اللي بيقضي فيه فيك اغلب وقته فيه. وباليوم الثاني بياخذ فيك بنته تريكسي للمدرسة، وبتكون قصة فيك مع مارتن ميكري وكيف قتله وصلت لوحدة من امهات الطلاب. وبيعرف فيك انه قصته مع مارتن ميكري انتشرت بكل مكان على الرغم من انها نكتة. وبيلتقي فيك باصحابه توم ومايلز علشان ياكلوا مع بعض، وبيحكوا له اصحابه انه يضبط تصرفات زوجته وما يكونش ديوث لانه مراته صارت على كل لسان وبينها بتخونه دايما مع اصدقائها. وبالبيت بتعرف ميليندا باللي قاله فيك لصديقها جول بالحفلة انه قتل مارتن ميكري، وانه بسبب هالشيء فجول خاف. ولهذا السبب فميليندا دعت جول ليجي عندهم يتغدى علشان يعتذر له زوجها فيك. ولما يكونوا الثلاثة ياكلوا مع بعض بتتغزل ميليندا بجول امام زوجها فيك، حتى انها بتنتقد الاكل اللي عمله زوجها لإلهم. وبتستخدم ميليندا بنتها تريكسي لتجبر زوجها فيك يقوم عن الطاولة لتضل هي وجول لوحدهم مع بعض. الله يخرب بيت امك يا شيخة. وبعدها بيشوف فيك مراته ميليندا بتعمل تشوك اح مع جول وهي سكرانة، وبتشوف ميليندا زوجها فيك بيراقبهم، فبتطلب منه يجيب لصديقها جول مشروب قبل ما يطلع ينام معاها بغرفتها فوق. لا، هيك الامور خرجت عن السيطرة تماما. وبعدها بيطلب جول من فيك انه يعتذر لانه قتل مارتن ميكري، فبيحكي له فيك بانه مش بحاجة يعتذر له، وبيحكي له بانه قتله بالشاكوش واللي بتعني مطرقة. وبيطلب فيك من جول بعدها انه يغادر البيت. منيح انك سويت هيك يا جول، لانك لو ما سويت كان دخلت انا شخصيا من الشاشة وحشيت اجري بطيبة قلبك. وبعد ايام بحفلة معينة بيلتقي فيك بصديقه دون واللي بيكون كاتب مسرحية، وبتنضم لهم زوجة دون اللي اسمها كايلي. وبتحكي ميليندا للاثنين انه زوجها فيك تقاعد من شغله بصناعة رقاقات الطائرات بدون طيار العسكرية. وبينتقد دون فيك لانه كان يشتغل هذا الشغل لانه الطائرات بدون طيار تستخدم لقتل البشر. وبخرس مايلز دون وبيحكي له انه فيك عبقري وغني جدا. وبعدها بيسأل دون فيك عن قصته مع مارتن ميكري، وبيحكي له بانه ما فيش حاجة تدعو للضحك من هذه القصة اللي بيحكي فيك انها نكتة. واثناء الحفلة بيرقص فيك مع كايلي، وبتشوف مراته ميليندا وبتشعر بالغيرة، بس بتخفي غيرتها بضحكة مكتومة وراها غضب. وبطريق الرجعة للبيت بتسأل ميليندا فيك عن رقصته اليوم مع كايلي، وبتحكي له اذا عاوز يعمل معها تشوك اح كمان. ففيك بيحاول يخلي نفسه هادي، والله لو انا مكانك كان خلعتها شلوطي جبتها بحوض نانا. فبتحكي له ميليندا بانه فيك الها وبس لانها عملت معاه تشوك اح. ولما يروحوا على البيت بيعملوا تشوك اح شو عاد ما بدا. وباليوم الثاني وبينما الاثنين بيشوفوا بنتهم تريكسي بتلعب كرة بيتلقى فيك اتصال من البنك بخصوص شيك راجع لمرته ميليندا. وبيكتشف فيك بانه هذا الشيك اللي قيمته 300 ألف دولار كانت مراته ميليندا حترسله لرجل اسمه تشارلز لدروس البيانو. وبيقدر فيك يوصل للرجل اللي اسمه تشارلز باحد صالاته، وبتكون ميليندا تتفرج على اداء مدربها تشارلز بالموسيقى بدون ما تعرف ان زوجها فيك موجود بنفس المكان. وكالعاده الشيء الوحيد اللي بيعمله فيك هو انه يطلع عليها وبس. ولما يرجع للبيت بيكتشف انه خاتم زواج ميليندا مرمي منها بحوض الميه، وهو الشيء اللي بيشير انه ميليندا مش عاوزه تشارلز يعرف انها متزوجه. وبعد شويه بترجع ميليندا للبيت وهي سكرانه، وبتحكي لزوجها بانها طلعت مع صديق تاني لإلها واكلوا مع بعض
المطعم، وبعدها بيحكي لها فيك بانه شاف من الاخبار انه تم العثور على جثة مارتن ميكري. وبالصبح لما بيروح فيك ليوصل تريكس للمدرسة بيشوف تشارلز حامل معاه باكة ورد ومتجه لبيته، ولما يرجع للبيت بيشوف فيك نفس الورود محطوطة على طاولتهم. يعني تشارلز عمل مع مراتك تشكشك وسلامة سلمك وابقى سلمني على الكرامة، وبيرمي فيك الورود بالزبالة. وبيستمر هذا الزواج العقيم، وفيك بيقضي اغلب وقته مع الحلزونات بالمختبر، بينما مراته المحترمة بتعمل تشكشك مع تشارلز. وبيوم بيواجه فيك مراته ميليندا لانه صبره خلص، بس ميليندا بتزيد الطين بلة وبتحكي لفيك بانه تشارلز ترك علامات على جسمها بسبب التشكشك العنيف اللي بيعمله معاها. وبيتوسل فيك ميليندا انها تتوقف عن رؤية تشارلز لانه عاوز يعيش حياة طبيعية معاها ويعملوا اسرة حلوة، بس ميليندا بترفض وبتطلع لغرفتها. لا هي مضرطة مش جيزة. وبحفلة ثانية بتعرف ميليندا الكل على تشارلز بوجود زوجها فيك بالمكان. والله لو مكانك يا فيك لانتحر احسن لي من عيشة الذل هاي. وبشوف فيك مراته بتسبح مع تشارلز بنفس الليلة، وفجأة الدنيا بتمطر فبيطلع الكل من المسبح، فبيستغل فيك الموقف وبيخنق تشارلز بالمية وبيقتله بدون ما يشوفوا اي حد. واخيرا عملتها، رفعت ضغطي يا ابن الحرام. ولما تشوف ميليندا جثة مارتن بالبركة بتبدا تصرخ وتعيط، وبعدها بتوصل الشرطة لتحقق بالقضية. وما بتترددش ميلينيا تحكي بانها متأكدة انه فيك قتلت تشارلز، ولكن اصحاب فيك بيوقفوا معاه وبيحكي كلهم انه ميليندا فقط مصدومة، وبينها بسبب الصدمة قاعدة بتتهم زوجها ظلم. وبيوم بيقرر فيك انه عاوز يطلق ميليندا لانه خلاص ما بقيش اي حل ثاني، بس ميليندا ببان عليها بانها مش عاوزة تتطلق منه. وبعدها بيسألها فيك ليه مش خايفة مني على الرغم من انك بتعتقدي اني انا قتلت تشارلز، فبتحكي له انها مش خايفة لانها السبب انه فيك قتل تشارلز. وبياخذ فيك صاحبه دون لمختبر الحلزونات، وبيحكي دون لفيك بانه شاعة انه فيك قتل تشارلز منتشرة بكل مكان حاليا. وبيوم بيشوف فيك مراته ميليندا بمطعم مع رجل ثاني. الله يخرب بيتك، ولك لو كل مرة بتخوني زوجك فيها اعطيتيني دولار لصورة اغنى رجل بالعالم. وبيقرب منها زوجها فيك وبيكتشف انه الرجل اللي معاها محقق خاص مستاجرته لتعرف مين اللي قتل تشارلز. اسفين يا عمي، حقق علينا، خلص خذ راحتكم. وبعدها ميليندا بتشوف رجل تاني اسمه توني، وفورا بتدعو ميليندا توني لبيتها. وكالعادة فميليندا المحترمة بتتغزل بتوني امام زوجها فيك، وبتطلب ميليندا من توني انه يلحقها على الطابق الثاني. وكالعادة برضه كل اللي بيعمله الديوث هذا اللي قدامكم انه بيطلع على مراته وهي تعمل تشكشك بدون ما يسوي اي شيء. خليكم بعاد عن هذا النوع من النسوان يا مهندسين، وما تنسوش تحطوا لايك. خلينا نكمل. وبيوم من الايام بيطلب فيك من توني انه يطلع معاه بالسيارة لانه عاوز رايه بشراء شقة جديدة لإله ولميليندا. ولما يوصل للموقع بيرمي فيك صخرة على توني وبيسقط بسببها وبتنكسر رقبته وبيموت. وبيسحب فيك جثته وبيربط بجسمه صخور كبيرة، بعدها بيحطه بالنهر علشان يغرق وما تطفوش جثته لفوق. وبيوم بيطلع فيك بنزهة مع مراته ميليندا بنفس الموقع اللي قتل فيه توني، وبتكون تريكسي تلعب بالقرب من النهر، وبيامرها فيك بلطف انها تروح لعند امها. وبلاحظ فيك فجأة انه جثة توني مبينة بالنهر وبينها ما غرقتش بالكامل. الله يخرب بيتك، مش عارف تاخذ مراتك عن نزهة الا بالمكان اللي قتلت فيه حبيبها. وباليوم بيسأل فيك ميليندا عن اخبار توني يا ابن المفترية، فبتحكي له ميليندا لا. وبعدها بتحضن ميليندا زوجها فيك وبتطلب منه يعمل معاها تشكشك الليلة. واخيرا فيك لاول مرة بحس انها مراته وبيعملوا تشكشك كبير. وباليوم الثاني بيروح فيك للموقع اللي قتل فيه توني علشان يخفي جثته بشكل صحيح، بس لسوء حظه دون كان يراقبه ولحقه واكتشف انه قتل توني. فبيركب دون بسرعة بسيارته وبيهرب من المكان، فبيلحقوا فيك بالدراجة الهوائية. وبنفس الوقت بتكون ميليندا تدور على زوجها فيك بمختبر الحلزونات، وبتكتشف ميليندا بطاقة هوية توني مرمية بأحد أحواض الحلزونات. وبيتصل دون على مراته علشان يخبرها بوضعه، بس بيوقع تليفونه من ايده لانه بيعرفش يسوق ويتكلم بنفس الوقت. ولما يحاول يمسك تليفونه بيفقد التحكم وبتدهور فيه السيارة وبيوقع عن الحافة وبيموت وبيلتعن ابو فطاسه. وبيرجع فيك لبيته بعد ما تأكد من موت دون، وبتكون ميليندا قاعدة على الدرج بتستناه وعلى وشها ابتسامة خفيفة. وبيسألها فيك شو المشكلة، فميليندا بتحكي له تخافش ما فيش شيء، انا شفت توني اليوم. فبينصدم فيك من الاسم لانه قتل توني، وبتطلع لفوق وبيظهر انه ميليندا حركت هوية توني لتنقذ زوجها من التحقيق. الحكمة من الفيلم اياك تقرب على مرات فيك. ولهنا بيخلص ملخص فيلم ديب واتر. لو عجبك الملخص وحابب انشر ملخصات مشابهة ما تنساش اللايك والاشتراك يا صديقي، وفعل زر الجرس لتشجعني وتشجع نمو القناة وتدعم استمرارها. واذا كان عندك ملخصات حابب انشرها بتمنى ترسل لي اياها على حسابي بالانستغرام واللي حيكون بالتعليق المثبت. اشوفكم بالملخصات الجاية. كان معكم اخوكم عرسان من قناة مهندس الملخصات.